Hey guys, كبرات خطاتلتي سلام نعكم النابلكو لما عنتي بزعبا من قد حقن هوتن نعود منا تقصتات حيزولكم متقلقو بحنسا إيسون حدا 10 نسخاتكم ون بوك على حقي نايمد حنكم ونقل مس سمعكم بوون مس أمانكم بناي تسفى منفس قدس تحاتنكم قالاتيا 3:7 امباركة اتهم كاب امنت زبلو نساتهم دك أبراهام مخانم فلتو اتي صحفون أملاخنا أحزاب بامنت كم زصدقهم قدم ريو نا أبراهام كله أحزاب بأخا كباروخو إيوم إلو أقدمو أبسرو امباركس اتهم كاب امنت زبلو مس أبراهام مستي أماني كباروخو إيوم يوحنس 8:10 شو يسوس أنا برهان عالم إيه أتي زعبني برهان هوت كركب مبار بسألمات أكخيد إيلو كم بحدش تزاربو يوحنس 8:10 شو يسوس أنا برهان عالم إيه أتي زعبني برهان هوت كركب مبار بسألمات أكخيد إيلو كم بحدش تزاربو يوحنس 3:16 أملاخ بتحد ودو زأمنه كله نيزل علم هيوت منتي كراكب مبار كيت أفقسي نودو بجا كسع زهب كسع كندسي نعلم أفكاره يهن جيتا أمنكوت تمنو اللي نو يا يهود